السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على فيديو جديد. تبارك الله عليكم، معكم القصداري وباش جاي باش داير. هادي غياخدوها الناس اللي غيستاهلوا، اي واحد غيستاهل غادي ياخذ الفلوس. ديك المرة فرقنا شي بركة للجوامع، وهاد المرة غادي نفرقوا واحد البركة ان شاء الله الا كتابت حتى هي غادي نفرقوها الفقيه اللي كنا هضرنا عليهم ديك المره، يعني كلمة كلمه. Alors اول حاجة الفلوس اللي كنا صيفطنا ديك المرة نتوما عارفين اللي راه شوية طايحه، قبلوا علينا وصافي شوية بشويه. والمثل تيقول لك اللهم قليل مداوم ولا كثير مقطوع. داكشي علاش كنعطيو شوية بشوية وربي كيجعل البركة في داكشي اللي كنا صيفطنا ديك المرة راه تعوض. داكشي علاش بغينا نعاودو نصيفطو دابا عاوتاني باش يتعوض داكشي، كيتعوض sur place. باش نكونوا متفقين. ها اللي عندي دابا حاليا هذه كلها غادي تمشي، هذه كاملة وهذه كامله، غير هو غادي يمشي بشوية بشويه. غنبداو بالفقيان هما الاولين، هذوك اللي مشارطين ديك الجوامع اللي كنا هضرنا عليهم، هذوك هما الاولين غادي نبداو بهم، والشيء الاخر غادي يجي بشوية بشويه، ما غاديش يفرق كلشي ضربه واحده. اخباركم داك الفيديو اللي درت داك المره، اول حاجة التيك توك حيدوا ليا، قال لي هذا الامر هذا شخصي ما خصكش تبارطاجيه مع الناس، بحال قلتي كيكالي عليك شويه. ولكن من جهة اخرى عاوتاني لقيت بزاف ديال الميساجات كانوا كيوصلوني من بعد ما شافوني كنفرق فلوس، يصحابهم انا لاباس عليا. والله ما كرهت الاخوان، كلشي نصوبيه والله ما كرهت، ولكن راه بزاف عليا، يد وحده ما كتصفقش. باش نتفقوا انا بوحدي بزاف باش نقدر هذا وهذا وهذا وهذا. راه عاد شي واحد كيجي عندي، تخيل معايا راه شحال من مرة كنبغي نخرج فلوس بحال هكا وما كنبغيش نصورها على قبل الناس كيعيطوا لي تقول لك حتى انا بغيت حتى انا بغيت. واقيلا يقدر يكون اخر فيديو نقول لكم انا غادي نعطي، لان عرفتي شحال بنادم كيجي. تخيل معايا واحد السيد مسكين كنت déjà صيفط له شي حاجة، كاين فلسطين وهو كيتفرج فيا، دري صاحبي وكنعرفو شخصيا، شاف الفيديو قال لي حتى انا بغيت، مع العلم انني déjà صيفط ليه شي بركة واحد المرة وصورت ليه فيديو الاول وداك الشيء سري. ونهار شاف الفيديو كان كيصوني عليا وعرفت انه محتاج. الا كان كيتفرج فيا تنقول له غير صبر معايا شوية ان شاء الله ما غاديش ندوزك ان شاء الله الا كتب. وعيط ليا واحد عاوتاني من مصر، والله وترى ماشي المغاربة، من خارج ارض الوطن، وماشي شي واحد اللي زعما اللي كيفرق الملايين ولا الملاير، راه واحد البركة قليله اللي راه طايحة، راه واخا تشوفوا والله راه بزاف بحال هكا راه ماشي شي حاجة. غادي نعطيو شي بركة للناس اللي غيستاهلوا كما قلت لكم، راه اي واحد يستاهل غياخذ. وانا ما كنديرش هادشي باش نبان، انا اخر مرة نقدر نصور فيديو باش ما تقولوش لي راه كتبان ولا شي حاجة ولا هذا. Donc انا بالعكس كنحاول نحفز الناس، او لا كنحاول ندير شي فيديو باش يقدر شي محسن على الله وعسى يقدر يشوفني ويقول لك واه خويا شكون اللي كيستاهل نعطيو، يقدر يقول لي خويا حتى انا باغي نساهم. كاين الناس اللي كيبغيو يديروا الخير، حيت انا قلت لكم ديك المرة ما غنديو معنا والو من الاخر، هذه فلوس غادا اللهم يدير شي حاجة ما حد باقى الفرصة. وانا قلت لكم هادشي هذا كيتعوض، اقسم بالله لا كيتعوض. انا دابا بالتجريب كيتعوض، وديما غنبقى نصيفط فلوس ديما، يعني كل مرة غنصيفط شوية. داكشي علاش قلت لكم دابا هادشي هذا كامل نقدر نخرجو. علاش؟ حيت انا عارفو غيتعوض ان شاء الله باذن الله الا بغى الله. شي حاجة مكتابه راه مكتابه، مكتابات راه مكتاباش. وانا قلت لكم دابا الفيديوهات انا كنديرهم غير على قبال الناس اللي قدروا يشوفونا ويجيو يعاونونا، وان شاء الله كما قلت لكم غادي نشوفوا عاوتاني كذلك الاخ اللي صيفطنا ليه فلوس ديك المرة، نشوفوا عبد اللطيف الجريري ولا شي واحد اخر اللي جانا قريب وساهل على حساب les banques. الناس ديال القبيلة اي واحد عنده حساب بنكي من غير البريد بنك يتواصل معايا. الا عندك البريد بنك بلا ما تواصل معايا لان ما كاينش كيفاش. الا عندك شي بنك، اي بنكه من غير البريد بنك، تواصل معايا، عطيني الحساب ديالك باش نبقى نفيرسي لك كل مرة نصيفط لك شوية. هذا ما كان. تحياتي لكم كاملين، كنظن واقيلا ما نسيت والو، غادي نحبسوا الفيديو بلا ما نطولوا. وانا متاكد 100% غادي نبقى ندير الفيديو حتى غيشوفني شي واحد ان شاء الله وغادي يعاوننا، ضروري غنلقاو شي واحد اللي غادي يساهم معنا. ومن موراها كما قلت لكم الناس اللي عندهم المساجد اللي كيبنيو للفقيه فين يجيبوا وليداتو، حيت الاغلبية تما كاينه في البادية كيديروا واحد السكينة باش يقدر يجي الفقيه ويسكن تما، باش يستقر تما هو ووليداتو بلا ما يبقى يمشي كما نقولوا كيمشي للبلاد وكيتعطل وكيجي. داكشي علاش دابا كاع المساجد دابا كيحاولوا يوفروا السكن للامام، داكشي علاش كنحاولوا نساعدوهم. اي واحد بغى يساعد او لا يساهم راه كاين واحد 6 ديال المساجد او اكثر كاملين فيهم اصلاحات. هذا ما كان، الله يسهل على كل واحد. كاين المساجد اللي فيهم فواتير، كاين الناس اللي كيبغي يشعر وما عندوش فلوس باش يشعر، لان تما كاين نتوما عارفين ال système ديال القبائل. انا حاجة واحدة نوصيكم، الا قدرتوا تبارطاجيو بارطاجيو، اي واحد بارطاجا راه عنده اجر. راه ممكن تتبارطاجي عندك 1000 فيسبوك، 1000 واحد كيتبعك ولا 2000 ولا 3000، ممكن يقدر يجي واحد يعطيها 1000 درهم، راه شي حاجة. واش فهمتي؟ الا بارطاجيتو كاملين راه عندكم واحد الاجر كبير. بارطاجيو الاخوان، اي واحد بغى يساهم وما عارفش هاد البلاصة اللي فيها المساجد وما تاقش ولا شي حاجة، راه ممكن يتواصل معنا. انا الانستغرام ديالي هو هذا، الناس ديال اليوتيوب غادي نخلي لكم الواتساب في اول تعليق، والناس ديال الفيسبوك غادي نخلي لكم الرقم ديالي الفوق حدا العنوان، او لا الا دخلتوا الصفحة الرئيسية ديال الفيسبوك ديالي اللي هو هذا، راه هو فين هو الواتساب كيبان لكم، كليكي تما، هضر مع الاخ عبدو راه هو اللي مكلف، هذيك الساعات غيشرح لك اي حاجة بغيتيها. باش ما تقولوش حنا راه كندوي ولا ما كاينش ولا شحال. ربما يقدر يكون شي واحد باغي يساهم وما تايقش وما عارفش اصلا فين كاين هاد المساجد وهذا et cetera. تواصل معنا باش نقدروا نبارطاجيو معاك، لا بغيتي الصور، بغيتي الفيديوهات، بغيتي اي حاجه. كان معكم القصداري، تبارك الله عليكم، ودعوا معنا ان شاء الله تكون الامور ميسره. بغينا الامور تبقى غاده ميسرة، الا مشات ميسرة الامور راه غادي بخير الحمد لله. خرج شي plan ماشي هو هذاك، راه كلشي كيبان في الفيديوهات. انا ديما كنبارطاجي الحياة ديالي، هذا ما كان. نتمنى ان شاء الله الامور تبقى غاده مزيان باش نستمروا ان شاء الله في هذه المبادره، واي واحد بغى يدخل معايا في هذه المبادرة مرحبا به. المهم راه معروف انا في يوتيوب، فيسبوك، انستغرام، راه كلشي تما كاين قدامكم. اللي ما كيعرفنيش وبغى يعرفني يدخل على اليوتيوب، غيبانوا لك الفيديوهات، كنبارطاجي الحياة ديالي كاملة. donc انسان بسيط جدا، وتحياتي لكم كاملين والسلام عليكم. الامانة غتوصل عن قريب ان شاء الله كما العاده.